السلام عليكم. شركة الأجياع بمصنع الإسمنت بنصار. هذا message بغيت نوجه للأمين العام للاتحاد العام للعمال الجزائري. هذا message نوجده لك. رغم أنني ربحت شركة الحراسة والمراقبة بعدة أحكام ولصالحي، والحكم التالي يقول إلغاء قرار التعسفي ورجوعه لمكانه الأصلي، على أساس أنا نقابي. كي دخلت شركة الحراسة شعرتها على أساس نقابي وربحتها نقابي، وخرج قرار تعسفي، صنفتني العدالة وعطاتني الحكم لصالحي. ورغم أني بلغت الاتحاد العام للعمال الجزائري بالعاصمة، عطيتكم جوج تظلمات، التظلم الأول ومن بعد زدت لكم التظلم الثاني. علاش ما رسلتوليش وجاوبتوني وما كاش رد؟ وين راه المشكل؟ انا الخطره اللي فاتت طلعت حطيت عندكم التظلم، لقيت عند الباب عوال الامن تاع الشركه يحرصوا عليكم. انا عدويا اللي ندخلها للشرع لقيتها عساس عليكم. عدويا اللي كان يقول هاد شركه الحراسه كان يقول انا ما نستعرش بالنقابه وهاد النقابه ما تكزيستيش، رغم انه لا يوجد قانون يقول باللي ما نديرش النقابه. هاد شركه الحراسه والمراقبه كي جات 2014 كانت كاينه النقابه، كنا نمارسوا النقابه، وكي دخلت تفاوضت معانا، ومن بعد حوست تقلع هاد النقابه من السيت من الشركه. النقابه علاش حاربتنا؟ انا خرجت انا والصديق تاعي حاربتنا، ما بغاتش النقابه وحاربت العمال. كاين العمال اللي هدتهم ودات لهم تصريح شرفي، كاين العمال اللي كانوا معايا في النقابه ودات لهم تصريح شرفي، قالوا بلي انا لا انتمي الى النقابه، وقالت هذه النقابه مزعومه في تصريح شرفي. ايوا هذا اجراء قانوني. هذا message للامين العام للعمال الجزائريين. عطيتك التظلمات وعطيتكم كاع الاحكام، علاش ما تحلوش التحقيق وتشوفوا هاد الوضعيه؟ دوك انا ولدكم، انا تابع للاتحاد العام للعمال الجزائري، وكنت ندافع على العمال، وهذه النقابه مات عليها شاهد، اسسها شاهد ومات عليها شاهد، وانا ولدكم. علاش ما تدخلوش في القضيه تاعي نتوما ومفتشية العمل وتضغطوا على الشركه؟ راه كاين حكم وتردوني الى مكان عملي. normalement هذا هو الاجراء القانوني، والقانون ممارسه حق النقابي راه باينه. حنا ما غاديش نهربوا على القانون، نتبعوا غير القانون ونشوفوا وين يدينا. هذا هو، هذا message الامين العام للاتحاد العام للعمال الجزائري. انت راك تهضر وتقول نقابي ومنا وكيف يهضر على العمال ويدافع على العمال، voilà. بصح العامل تاعك ها هو، العضو تاعك اللي تابع ليك ها هو، هاما حقروه، داروا له تهم وخرجوه بطريقه تعسفيه ودخلهم العداله وربح. راه كاين les preuves، انا راني رابح، عندي احكام تقول رجوعي الى مكاني، قرار تعسفي، الغاء قرار تعسفي ورجوعي الى مكاني. علاش ما تدخلتوش وراكم على علم؟ هذه هي، هذا هو السؤال اللي نطرح عليك، وجاوبوني. على ما تجاوبونيش جاوبوا، هذه قضيه. هذه هي. انا نتمنى تكون هذا الميساج وصلكم وتاخذوه بعين الاعتبار. والسلام عليكم.